الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه. ألف بين قلوب أهل الإيمان فأصبحوا بنعمته إخوانا، وحثهم على أن يكونوا كأعضاء جسد واحد أنصارا وأخدانا. نهاهم عن موالاة أعدائه أعداء الإسلام والمسلمين، وأوعدهم بمس النار والخذلان على الركون إلى الظالمين. والصلاة والسلام على شمس الهداية واليقين المميز بين الطيب والخبيث المهين، المأمور بالغلظة والجهاد على الكفار والمنافقين، وإعداد المستطاع من القوة المرهبة قلوب أعداء الله المخذولين. سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين ومنقذا للخلائق من غضب الله بالقوة المتين، وعلى آله وصحبه الأشداء على الكفار الرحماء بين المؤمنين، وأتباعهم وتابعيهم أجمعين إلى يوم القيامة الحماة بين الإسلام والدين المبين. أما بعد، فيا أيها الناس، إلى ما هذا التناوش الفظيع ولم يزل القرآن العظيم ينبئكم، وإلى ما هذا التناوب الشنيع ولم يبرح الدهر اليقظان يوقظكم. أما بان لكم أن الأمم قد تداعت عليكم تداعي الأكلة على القصعى، واجتمعت على أن تبلع الإسلام والمسلمين وبلادهم فتمضغها مضغا، حتى ما تخشون الناس والله أحق أن تخشوا، وحتى ما تتولون الأعداء والله ورسوله أحق أن تولوا. أفطال عليكم الأمل كالذين من قبل فقست قلوبكم، أم زاد عنكم الخشوع لذكر الله فتحجرت أفكاركم وعقولكم؟ ألا ترون أن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار عن مخافة الله، وأن منها لما يشقق فيخرج منه الماء أو يهبط من خشية الله؟ أفحسبتم أن تتركوا أن تقولوا آمنا وأنتم لا تفتنون؟ أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبل وتبتلوا بمثل ما كانوا يبتلون؟ فوالله ليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين، وليعلمن الله الذين جاهدوا منكم وليعلمن الصابرين. فقد ورد في الخبر عن النبي الصادق الأبر صاحب القبر الأعظم صلى الله عليه وسلم إنه قال: سيكون بعدي أمراء، فمن دخل عليهم فصدقهم بكذبهم وأعانهم على ظلمهم فليس مني ولست منه وليس بوارد علي الحوض، ومن لم يدخل عليهم أو دخل عليهم ولم يصدقهم بكذبهم ولم يعنهم على ظلمهم فهو مني وأنا منه وهو وارد علي الحوض. وقال عليه الصلاة والسلام: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. وقال الله تعالى في كتابه العزيز: بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تبارك وتعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله تعالى في السر والعلن، وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وحافظوا على الجمع والجماعة، ووطنوا أنفسكم على السمع والطاعة، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، ثم ثنى بملائكة قدسه، ثم ثلث بالمؤمنين من فرية جنه وإنسه، فقال: ولم يزل قائلا كريما تشريفا لقدر حبيبه وتبجيلا وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال عليه الصلاة والسلام: وكفى به ابتهالا وفخرا من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا. اللهم فصل وسلم وبارك على أحب خلقك إليك وأكرمهم لديك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعن سائر الأنصار والمهاجرين من الصحابة والتابعين وأتباعهم أجمعين إلى يوم القيامة. اللهم لا تجعل لأحد منهم في عنقنا ظلاما، ونجنا بحبهم عن أهوال يوم القيامة، واجعلهم شفعاء لنا ومشفعين بين يديك يوم المحشر. اللهم يا من أمره بين الكاف والنون، ومن إذا أراد شيئا قال له كن فيكون، نتوسل إليك بجاه نبيك الأمين المأمون أن تنصر الإسلام والمسلمين وتنجز وعد، وكان حقا علينا نصر المؤمنين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل